احنا توا في المدينة العربية تاع تونس، ماناش بعاد على القصبه، ورايا lycée ناهج الباشا، وفي الزنقة هذايا فما maison d'hôtes. ال maison d'hôtes هذايا دار بن قاسم، وتابعوني على خاطر هنايا راهو فما كنز. اهلا وسهلا كريم. عالسلامه ليلى. اهلا وسهلا، مرحبا بيك في دار بن قاسم. قلت لهم اللي في الدار هذايا فما كنز، اما لاهو لويز لاهو diamant لاهو ذهب، اما فما لويز معناتها كنز حاجة اخرى. بالضبط، هي ال collection تاع الوالد من الفخار اللي يحكي على حقبات تاريخ الفخار والناس اللي اثروا في تاريخ الفخار في تونس. وتستقبلك التابلو هذايا سيراميك اللي هو من معمول عاملين ولاد شملة عام هجري 1324. أرباحنا نحاولوا نحن نستثمروهم في ترميم فضاءات أخرى، وهذا كيفاش نجمنا رممنا الدار هذه الثانية، دار بن قاسم نهج الكاهية، بأرباح دار بن قاسم نهج الباشا. فكمؤسسة اجتماعية نحاولوا ديما نحن نعاودوا نستثمروا باش نخلقوا فرص جديدة في الحومة، ونخدموا برشا مع les artisans كما قلت. هذا زاد هو راهو احنا كمشروع زاد it makes business sense قال الانجليزي، خاطر اول ما حليت توا 10 سنين التالي كان اللي يجي يسكن في نهار يكملها، اللي فما ما يتشاف في المدينة يتشاف، معناتها كتر في السوق ما بين باب بحر والزيتونه وكملنا. فحاولنا نحن نخلقوا اقتصاد مشترك مع الحرفيين. نوريك ال cave اللي مخبي ما استعملناش عنا من اللي حلينا الدار، ونردوه متحف نفرهدوا فيه قطايع الفخار نتاعنا ونحكيوا حكايتهم خير، وزادة هي فرصة لتثمين تراث الفخار التونسي، يكون فما متحف في المدينة، وزاد حتى اللي نحن الدار تنجم تزيد valeur ajoutée كبير برشا.